بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي فاسقماتي في فاسقمانتم قصاني قبديه علماءين كمتي هي خني قرآن في حديثني وفاسقة أكمتي بسيخ جو إثني بيبسيه ده قرآن خيستي فاسق ربين كافرانيس فاسق جيجرا تنافو علماءين أجر خودان بكلمة دقودن فسق أكبر وفسق أصغر جانين. فسق أكبرين نمني قرتي فاسقا خغرتي أجج ربي لا قوتوتي قوتهما قوتوت دي إسلام ماس دي مقا فاسقا جو خانا سنك أبا كافر ما سنك أبا كافرهم. نما مسلمة أجج ربي لا وار ربي تسا أجج ديدودان إرتر جتو المسر على المعسية. نما معسية رتي قرتي إسرار قولي تكانما ماسيا درّي بافتي درجو نمن سني فاسق جامع جتو. رسول صلى الله عليه وسلم حديث خيستي نمو مسلمات فاسقة أك فاسقة تهودن دو همجرا أكسم القرآن اللي نمن مسلمات أدوما مسلمة أدوما قرتي وجي غاري براق أبو وجي همتو براتين فاسقة كتو همجرا خانا قرتي وين أن فيسبوك رب بريتي تبارك خانا نمن وادو بيسو الدوان جبوف إثني في دبسة برو مسان جتشو برو مسان إثني في دبسة ورا ودبسون جال النيف فاسق جتشون مالي مسلمني فاسق أنا جاء معي جت برو بهدرنا فيه فاسق جتشون أجج ربي ديسولا خروج عن طاعة الله جتشولا والرب حرام قوله حجته في إرترولا أما سوار رب إرّا أورج تلاقولا بدي درّي بافتشو خجيبونيس فاسقو ما خساني سينا علماءين فاسقا بكلمة تدانقودني توكو فاسقا كافرماتي نما جيسو فاسقو ما قدو توكو مو فاسقو ما غرتي نوما مسلمة وان ربين إساد أورك دلقودان فاسقا توجر رقان خنا قرآن خيستي ربين سبحانه وتعالى كجو يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يو قرتي فاسق مسلم نجام منجامو برو فيتي قرآن تفسير آيات خانجلة سنتي ولما ايوان جتلالو دنديس آيان نتوني ونجتو يا ور أمني نمني فاسقا نمني قالي رب الرابها تيتوكو أدويو اسني فيدي أدام بافر جتي أدام بافر ودوسن لأنه نمني فاسقا دبي دقال له همو دندها دبي خجبال له همو دندها لأنه نمتي تخون وان قريدان وان ربي لسا دور كدلقيت درّي بافتي للبا وان قريدانيس إسلام ما قبتك كتاتا إسلام ما تنقرتي جالاليسي قبا أكس ما وجين بدي درّي بافتا يجو فكيف فقا رسول الله رب سمي صلى الله عليه وسلم قبه رسول الله في اللولة ووجه هوغا خان مو وان ما رسول برسيسه فالله إساد لغا وان رسول برسيسه فالله إساد لغا تنافو نمني أكثيرا سوني مسلمتي أكما مسلمتهن بدي غيثت جرا دوبا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا خنا مفسرون سبب آيان تنبوته فوقاهما رسول صلى الله عليه وسلم وليد بن عقبة بن أبي معيط صاحب تجامو غوسا قرتي بني المستلق جامتو تيرجي وري بني المستلق خون دفنيتي اسلامواني نمني سان راته حارث خجامو دفه اسلاموي ديبي غندت غند اسلامي سي زكاس واربين دلقم غولي نم في دجي خوته رسول الله نما ستيرجي رسول صلى الله عليه وسلم خيتي زكاه ولي قبي وقتي رسول صلى الله عليه وسلم نما إيرجو سنس إيجي نما دبي رسول مو وليد بن عقبة خان إيرجي ديميتي غندبي المسترقين را وانسك كان في ديجين وليد بن عقبة ودو مخرادي مو أمني بن المسترق بهاني خرا مدينة خان رفو جران جتشاو قالقه أمني خون نأجيسو هن أولاني صدا جتوت اتلوفه صدا سنر راخاودان خي خرا مدينة ديبي
مدينة ديبيه أمني بني المستلق خاتي تنرجته هوري اللي نتنكنينه نأجيسوا في اللي خاني جين رسول الله صلى الله عليه وسلم وقادوا بيتنا دقيه ندلني جتشو أمني مو وري بني المستلق نمني دفود النان هورو مسنو نوتو رسول التجيسا نمني نرجته خونس وهما هم بثمله هنافو هذا من جاني فلاني جيسان وقا جيسان رسول صلى الله عليه وسلم مالف نمنا نسيت رجتين كانينا مالف الجيسوف برباد دني جنة نمني أتنوت رجتين نتن دفنه نتلين الجيسوف سن بربانه جان ربين آيات بوسه سورة الحجرات يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يو نمني فاسقاتك قالي ربي لا غريدا اتدلقوا ربون إسادا الرامل لدو توكو يوخان نمني كجيب توكو ودو سنين فيدي عدام بافرداجي حديث أنا جلدتي شيخ أسيمين عادة أنا جلدتي شيخ أسيمين أكيجو شيخ أسيمين ربي نرها جالته فكينيان وقائبسو تفسير ديرا تفسير الشيخ أسيمين يتلالو دندسا جلا أمو فكينيا بكيني ودي إبسنتي فيما فكينيا بجا شيخ أسيمين ربي رحمتها قدو في فاسقني دبي إسادا نفودا ما يو فكينيا بنمني فاسقاتو كفيدي دبي سيفيمي دبي نساني فودا ما لا ينفوتو را لغا يتي وجين إيجتو هنكي جيبسيستوس لأنه نمتي تكون مسلمة at the same time دري به فاسقما ببلسا وان شريعة إسلاما دوركتو دلقا أمو مسلمة تنافو دبي سارة نفوتا نو رانفوت لكي جيبسيست أنك جيبسيست ومال قوة دوبا فتبينوا الدم بافت لأنه نمتي تكون لقال لهم ملايتو وانني مقول لقاتهم ملا أمو أتي أستي دبي ساجل ديمتي وان قولوا قبضو تكا يو قوته يو غرتي أتي خاتي تركان في فرطة أن تصيبوا قوما بجهالة جربين أمة برا ولالان إسن تقو خيسان تملا ميدا رنگهو تملا تنافو الدام بافد أدوبين فاسق أهو قاسين بفتاجة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين وان دلي دنرتي غرتي ورشين ويتاتني تنافو نمني فاسق أخون غرتي نمني فاسقون من بيكمو بدي ديري بافتشون بيكمو يولو في واسي فيمي خجيب دي سنجتون لغا سنجتون هاي جتتو مدى جيفتي نمني وانسا نمي برر راهيس يوخا أكاتا برات ودو الدام بافتشو قبداتشو خانا راوان سوشال ميديات فكين يف نمني فاسق خجيبان تكو يوخا نمني بدين بيكم تكو لفاخي حديث رسولات صلى الله عليه وسلم هم جي قرآنا هم اللي جي يو تفسيرات تكان أجين يتكو خجيباتكو قفيدي أكنا جتي بارو قندورا علماء إبراتس قافتي وان كان تكاتيس تفسير دبفتي لغا مخجبات دبافتو قبداتشو وما فرق غيثتو فاسق راوان دقيثي فرأتتي تنفيدوني خجبات جتي قوتو تنديفتو لأنه نمسيكو مسلم لغاثي مو ملا خجبوني سني ملا يتشو ربينو فتبينوا جمالي قوتو تخجب سيسان جنة فتبينوا جي الرافرد لازم جنة فتبينوا جي دوما شيخو سيمينك جو ربي رحمتها قولو في فكين يفنما أريد هادو يو أدو تكنوتي في دي الرحي سنفودنو إذا سنكجيب سيسنو الدام بافتشو قبل هاجا نمني أريد هادو خون فاسق هاجا سببان إني فاسقة تيسي وان رسول صلى الله عليه وسلم اتأجي خلفوا تاء الجراج مسر الرتوراد رسول خلفوا الرتوراد لأنه رسول صلى الله عليه وسلم أوفوا اللي هي أريد إيسا رجي أريد خان هنادينا إيسا جي كل مو نمتيجي هادو جر تنافو نمتيجي خان يو أدوسي في دلالي فرطة جي شيخو سيمين لا أدوساتي سنفوتين صدقت نيسن كي جبسيستو مال قوت الدم بافت دبيتنا الدم بافت شو قبضايتشو خاتيتو ما فيقون قبضو خجيبا يتيتي تردولون قبضو يو خادو يتيتي سخاتي جلن فيدو الدم بافت شو قبضا لأنه نمتيجي خون والرسول اللي تأجي قدو تك إيجا ديسي خجيبو لساني ملاجو لكي لقاهمو لساني ملا لأنه مسلم وان تاتيف فالله أجي رسول صلى الله عليه وسلم وان دي مفجتشا نمتيجي سن فاسق مار رجراجي
حديث غيرت رسول صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق نما مسلمة الربسون فاسق ما قال ربي رابه أكسما قتاله كفر أجيسو نساء كفر ما راجي لكن يجون نمتيش نما مسلمات وكو الربسون أجافيا خجبان الرخاء دار الرخاء الربسو قال ربي رابه جرى لأنه نما مسلمة الربسون دور كار وربي دور كده لقو جرى لأنه نمتيش كون فاسق أجيسو تنافو نمني توكو فاسق جامو داف اسلام ما خيسا به فاسق جامو لك اسلام مو خيسا سجرو نمني غرين وربي نتيسا جه هنده دلغا غرين مو تربي تيسا جه غري دلغي غري ديسا وان ديسا سنلي غرين دري بافتا غرين مو بدي غبه دري به تنما ياما نمني كون هندلو الكتاب تيجو خبدي تنما يامو خبدي سندلغو توكو متيجو تنافو فاسق انا ما انجچوني نجرت يجور أسر راسيف قال جتور شيخ الإسلام ابن تيمية مالجا إن الفسق يكون تارة بترك الفرائض وتارة بفعل المحرمات فاسق أمان وقاقري وان ربين ديرك أما قولي دي سودان نمتك فاسقتها لأنه وربين سر خايدي دي نمتي تكون صلاة نمني ديسي كفري رسول الله صلى الله عليه وسلم صومنا قرتي ربين صومنا جي يو صومنا ديسي نمتي تكون صومنا وان صومن سيقلتي لبو يساجل ديمي سومنيو خريسو تاتي فاسقا يجو يو زنا خدلقو تاتي مو وان حراما دلقي زنا خدلقو ربا خنياتو يو خازينات خنما يامو يو تاتي يو خون اللين فاسقا يجو أمنو خوني هندنو بدي إساني تنان فاسقا جامن اللي هنگا غرتي إسلام ما خيسا جرانيتي مسلم مرة لكاو من يجو مسلم مرة لكاو من تنافو نمني توكو مسلمته أسو جرو إسلام ما خيس أسو جرو فاسق أتهودن دا هوجي إساسنين لأنه فكين ياف وانا ما سوشال ميديا رتهورا هم توكو قبه يو زينات خنما يا متات لا ربين ديراف أومي هما ديراف أومي هندنو سنيف أممتي أكفي تنقول أو خجوتات ربين إمو قرآن غيثتي الزانية والزاني فجلدوا خجو ولا تقربوا الزنا ربين خجو تكو قبه تلا هند ربين سنفو من زنا قد على خجو تاتي إيوان فيتن تلا قد على خجو تاتي نمتي تقول فاسق أصلا هنجيلا كفر يوم دل لأنه آيات ربي خلفوا جراو كون قرتي وربين أور كتك حلال تجر وربين حرام قرتك حلال تجر أما كون هايا خزينا قوليو أوكي خخنا قولين خاكرمتي تباف جي جيم تيك توك في جي هدوة تكبي ماروة تكبي الغرقل ديرميك سوى جرافة خسوى جرافة خيسا مارو نساء أكمي مارو نكمي أكمي وجرافتن وقميك وجرافتن جئي خهاسو خوني مو مال ببالي سجرا زنان هواسا خيست أكوان فقوتات أكلا لمني كتشبوت أكلا لمني قلت جرايتو تنافجي جنم نخوني بدي تسنما يا مجرا إفيفيس بدي للبو جرا خون فاسق جامعيتو تنافو نمني فاسق آخون أكمت الديل وجين قدام أوكي نمني مسلم آخون غرين فاسقة فاسق ما يساد الربا فتي غرين فاسقة فاسق ما يساد نمني أركو غرين منافقة منافق ما يساد نمني غرتي رابي خندون دو إسافي ربي ساجدو نما فاسق ما يساد الربا فتي أكمت الديل وجين قدام نما فاسق ما يساد الربا فتي إني غورسيت خبال لين غورسيت الربا تلين غورسيت يو إني أمة رت ديبا خفيتو تاتي أمة تلين إمتى نمتي تكون فاسقة جاهلة خلاف سنة دم خلاف قرآن دم جلن ديمنا جته همتا يجو نمني دعوا قدو نما فاسق آوجين صاحبا في قوادنيا سعاد الدم أفوري تهون دندو لأنه نمني قرتي صاحب إساء عمل صاحب إساء راوان دالو فجج يو خاسيتو فاسق تجسن فاسق ما إساء را أكديبو قد يو فاسق تجسن تسفوله غري إساء سيدبالي أتيس وجين وان إني دلقسن دلي داچو هو ملم لأنه علمنا ما وان سدي جلدهم وان سدي شك خغرتي الرافين سانجرو كافر مسلمني وما سدي ونودلين تكا واهلا نما نتدي هو وان إسان قدان هذا أبا أبوليس صاحب وان جرخو ندو هو قونا جولوم مرة خاني إيغا قدنس قوادنيو تخيني صاحب بانكيني وان دلغن دلين علمنا ما هندي أكسي تناف شريعة الإسلام المرء على دين خليله
فلينظر المرء من يخالل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نمني هندي دين صاحب إيسا رجل نمو صاحب إيسا حلالة أبان في الدنيا خنا رخجلو ووما سدي جلديما بكا إيه يوخان نما يستدي هوتي نمني سدي هو هذا أباته دندها صاحبته دندها جارتي دندها جارته دندها قوادنياته دندها تيك توك رتي نما فولو قدو دندها وان إني قياه هدو لالو دندها وان يسدي هو تاك لما فا علمي نما وان إني جلديمو هدو منا لكن نمني هدو وان قدو لبك علمي نما نمني هدو يوغل وان سري لبك أكس عمل الرقودان نما أكس جيتو وان نمني هدون قولي نمني نديسو فكين يفهم تيك توك كان قبرا قرتي نمني قبه وان قولو خانا دورا نما مراسا قولي ودوما نمني هدون ماتو أما واني تيك توك رابدين هاتو وانخاق واي قرتي ذناخوني في خونخون عادات حادي ما يجو في فرنجي خانتيس أما نما هدو وان قولو قرتي نمني براتيس نمو قولاتو وان نمني هدون قولو علمي نما لا عمل لسا أستاذني قرين وان تكايو بيكمي وان إني قد أسنقروا فكين فوتو هبا شن متنسى خانس شن متنسى فوتو شنشني تنترفيني بابتي وان كان فنمني هندي قروا جراو قاجي هندي فوتو شن متنسو يقلا جتشو لأنه علمنا ما هدوم من جلد ديما جتشو يا إلا من رحم ربك هدوم من جلد ديما كافر في مسلمين يتكسوا يا سدفع علمنا ما نما إسر دنديتي قبو أوتوريتي أنغو هاتهو بيكمتي هاتهو شيخا خاكا شيخا يوخا مو أبا بيبول شتوكو هاتهو يوخا مو أتليتا بيكما هاتهو يوخا أرتيستي بيكما هاتهو يوخا غرتي نما خباتا بطو بيكما هاتهو نما هم نقابو جولا ديم علمنا ما نما هم نقابو جولا نديم علمنا ما فكين يسيف قول artistiin beekamaan tokko kophee inni uffate namni hedduun addunyaa kanarra jiru kophee san uffata. Namni immoo amantii islaamaa jajjabeessuus waan shayni beekamaan tokko godhuudhaatti ficinka. Imaamata akka isaa hidhachuu, kofiyyaa akka isaa hidhachuu, waan inni godhu footoo akka isatti ka'uu, waan namni sun godhu jaalata, waan namni beekamaan godhu jaalata ilmi namaa akkasii jechuudha. like beekamaan sun fedhu kubbaa ta'uu danda'a artistii ta'uu danda'a sheekha ta'uu danda'a nama biyya bulchu ta'uu danda'a like sigaltemi ilmi namaa waan sadeen kana jala deema hundi isaadha gariin saahiba jala deemu jira gariin heddoomina jala deemu jira gariin beekamaa jala deemu jira gariin immoo sadeenuu jala deemu jira gariin waan kana keessa lamaan influence ta'e gariin tokkoon influence ta'e akkasi jechuudha hunda jechuudha amma ijoolleen gabbaatee gartee TikTok kana gubbarraa بالغما زنا خناس وتتونيلين وانجل ديم تقبض قرتي فيمسا ديبا إساسا نينجتو تنافو مالتو جرا نوتي قرتي وري قرتي دعوة قونا جنو نموت بدي دلغن نموت بدي إساني سن دري بافتني للبن هقا إسان بدي دري بافتني للبن جرسني وجين إسان بدي إسان الأدوجيرني فارسو دادو إسان وجين أرقمني وان بدي سنرت إسان غرغارو رت إسان وجين أبتشون قبنو يو ولدت رفنسي أبو وان رجل تكون غاري متي إيسي ربي سيهاكا جايلشو أمدا دولتس ربي سيهاكا جايلشو خبتس ربي سيهاكا جايلشو أبو وان كانت إيسي وان كان غرتي إسلام من إراد أوركته آدان المنما إراد أوركته إيسي حتى أمدا أكسيسا فكين يف سوشال ميديا رامالك خاركة جتشو بدي كيسان دلغاني مالك إساني لا نياتشونو أكمتتها مالك إساني وايد زنا دا هاسون زنا تنام خاصو مالك أركتني مالك إساني أكمل نياتشونتا أصلا نمني توكو غرتي توروا قباتشو قب إفهو قبل منما بك أركر في تنقورو مسلمني وان أركون دوسين نياتو لأنه نمني مسلمة قل لهم من إساق عمال لين يقتا خجراء إسال لين يقتا خفاسة إسال لين يقتا خيجي إسال لين يقتا سيقلت أكمل نمو توكو خسوشال ميديا كانوا قبرا زنا للبو نياتا إساتو أتي فكين زنا سن للبا شريعة إسلاما خلفات يوتيوب را يوخان تيك توك را مالك أركتي أكمل نما أكسي سن مالك إني تيك توكي في مال الأركتي سن نياتا إسا من إسا إيتي أبقى نياتو أتي أكمل قرتي طمانينان ست لقامتي قويا خدان قويا دي الدم صاحبة هاتي وجي جراتو ديسي تناف جيتشا
نمني قرتي مسلمة هندنو بديرة والأورك ونن رجل وني تيمبيكم نملتون تينيا نمني مسلمة كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أمني مسلمة أدوني تقولوا بديرة والأورك قاري ولا جاجا خلاص تكا قدام قبل شيخسته نما سياسة بكماته بلشا بياته واتفرته والأورك قاري ولا جاجو خانة جاجو فاسق ما نمو نمو مسلمات فاسق أجا أما خجرتي بدي سادر بافتي للبوفي كبدي سنا قرتي فتو فاسق إني كافر قفان جاما نمني جي دغونغورة كرتي قرآن في حديث خلفوا دغونغورة ربي إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا جي فاسق نيو سنود في دبي ساد دب ما فدا جي لكن مسلم ما بانا يچو نمو مسلمات تناف جچا ونل تجنو شيكوتين سوشيال ميديا دي شيكوتين لفجرتوس أمة بديدان بيك كمانيف خسيمة فالما تهون قبنو إساني فقرتي سيري رجلتن وان في دونغولا جتشوني ودو إسان دونغولا رجلني هن قبنو إرغانجو فاسقس جاءمون إسانين ندن دام إيغا فاسقو ما إساني إسان در باسن بودان نمني إسان برا رابطة إساني فقرتي فالما تهلن فالما مرغا فاسقوتا جاما جتشو نمنو كم بيتا فالما مرغا نماتو يرامي فالما مرغا نما خجامو جرا بيته فالما مرغا فاسقوتا خجامو تو جرا جتو فالما مرغا فاسقوتا تناف جچا نوتي وني سنين جنو زمانا خنتي غرتي زمانا نمنو هندنو وان فدي دليني وان فينغو نجو خنتي اتوني سرا ايغمو امنتي تبرچو تقفان نمو رابرتو سلالچو نما اسغبر رابه في السوشيال ميديا كانوا قبرة بديد آن بيكمو بديد لقى أولو رامبرت برنوتا خنا خشرياري في ماتسي في ساينسيو نما بالغ رامبرت نما ما قرتي تقولوا نورمال متى نسا فياقب خقرتي قند خيست اللي عملوا ما نما برسيسو تيم بيكمو رابرت دكتور ما نما بالغ رامبرت شاغية دكتور ما متى دكتور ما نما ولانو جتو نما بالغ رامبرت نما قرتي نما ولانو بيخو دكتور ما رابرت أكسو مشاريع الإسلام الرجبدو آخرها في دنيا تيتي نمن تاني ندقيفتين